احترافية، فريق عمل كبير بيقدم أكلات بصراحة تستحق إن هو يكون نموذج مشرف نفتخر بيه بصراحة. ده علاوة على الأعمال الخير اللي بيعملها والمساعدات اللي بيقوم بيها للفقراء والإعانات اللي بيقدمها. بصراحة الشيف بوراك يعني أنا بعتبره الطب بالنسبة للشيفات. عشان كده أنا عايزك تدعم الشيف بوراك تحط لايك وكومنت وسبسكرايب، وما تنساش تحط كومنت وتصلي على النبي. إن شاء الله بأمر الله ندعم الشيف بوراك بحيث إن احنا نوصل صوته لأكبر عدد من